السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، اليوم درس جديد من دروس الثانية بكالوريا لغة إنجليزية. اليوم غادي نشرح لكم الدرس ديال past perfect and past perfect continuous. باش نبداو غادي لكم structure ديال past perfect، الطريقة ديال الاستعمال ديالو. past perfect structure the positive form. positive form عندنا subject زائد had plus past participle of the verb. كيف ما كان subject I, you, he, she, we, they، كنزيدو على had plus past participle of the verb اللي هو مثلا عندنا finish past participle ديالو هو finished. دونك negative form. The negative form we have subject plus had plus not plus past participle of the verb. عاوتاني نفس سميتو كيما كانت subject فالستراكشر نفسها هي hadn't eaten before. the question form عندنا ال question word، ولا ما كانش عندنا question word كنسبقو had plus subject plus past participle. كما تشوفوا هنا فعندنا subject plus had، يعني subject قبل had. دونك هنا في هذا ال question form had تجي قبل من subject. هذا هو الديفيرونس الوحيد اللي كاين هنا، هو ان مثلا عندنا question word plus had plus past plus subject plus past participle of the verb. what is the question word؟ had مثلا هنا كيما كان subject فالستراكشر نفسها عندنا thought before I asked the question. كما تشوفوا فالفرق الوحيد اللي كاين هنا هو انه في question form تنصبقوا had على subject. بالنسبة للاستعمال ديال past perfect، when do we use past perfect؟ The past perfect expresses the idea that an action occurred before another action is in the past. It can also show that an action occurred before a specific time. اللي كاين هنا هو ان past perfect تنستعملو فاش يكون عندنا الحالة ديال جوج ديال الاحداث اللي وقعوا في الباست وعندنا حدث كان سابق لحدث اخر. الحدث الاول فتنستعملو في الباست بيرفكت، وبالنسبه للحدث اللي من بعد راه تيكون فيه سمبل باست. ولا الحاله الثانيه هو تيكون عندنا واحد سبيسيفيك بوينت اوف تايم، شي حاجه اللي قبل من هذاك الوقت، من هذاك سبيسيفيك تايم اللي عندنا. مثلا كيف ما تشوفوا عندنا هنا مثلا عندنا ايفنت عندنا تو ايفنتس، عندنا الحدث الاول الحدث الثاني. I had saved my documents before the computer crashed. الحدث الاول كان هو انني حفظت لي دوكيمون ديالي. بالنسبه للحدث الثاني computer crashed. بالنسبه للحدث الاول فتنستعملو في الباست بيرفكت، بالنسبه للحدث الثاني تيبقى في سيمبل باست. دونك كاينين جوج ديال الاحداث، الحدث اللي سبق بحدث اخر نفس سميتو. هنا when they arrived we had already started cooking. كما تشوفوا الحدث الاول ولو انه جا في الاخر ديال السنتنس ماشي بالضروره اننا الستراكشر اننا غادي نبداو مثلا نبداو بالباست بيرفكت عاد باش تنجو للسيمبل باست. نقدر في السنتنس نفسها نبداو احنا بالحدث الاخر ونديرو من بعده الحدث اللي كان قبله. بحال هاد ليكزامبل عندنا when they arrived we had already started cooking. حنا بدينا هذاك الحدث اللي حنا بدينا مثلا نوجدو في الاكل، مثلا نطيبو، هما جاو من بعد. دونك سبقنا الحدث الاول when they arrived we had already started cooking. ما تشوفوا كاين جوج ديال الاحداث، حدث اللي تيسبق الاخر فهو اللي تيكون في الباست بيرفكت، ماشي بالضروره تيكون هو الاول في الستراكشر ديال السنتنس، يقدر يكون يجي حتى في الاخر ديال السنتنس، ولكن الحدث اللي كان الاول فهو هذا. شوفوا هاد ليكزامبل الاخر فهو نفسه. فبالنسبه لنا he was very tired because he hadn't slept well. هنا الحدث اللي كان الحدث الاول كان هو هذا he hadn't slept well، ما نعسش مزيان. he was very tired. هو حس بالعياء مثلا باسكو هو ما نعسش مزيان. ما يمكنش ان مثلا
هنا كما تشوفوا عاوتاني نفس سميتو الحدث الاول جا في الاخر ديال السنتنس. دونك الحدث الاول هو هذا اللي تنديروه في الباست بيرفكت، بالنسبه للحدث الاول تيكون في السيمبل باست. بالنسبه للباست بيرفكت كونتينوس، الباست بيرفكت كونستراكشن عندنا بوزيتيف، عندنا subject بلس had بلس been بلس verb بلس ing. سو لاحظوا هنا فعندنا تنشدو الفيرب في البلاير ديالو في المين فيرب في الانفينيتيف without to تنزيدو ing. سو عندنا مثلا هنايا whatever the subject is. So they had been working for 2 hours when she telephoned. So كما تشوفوا هنا في الستراكشر نفسها عند كاع لي سابجيكت كما تيكون ما تيهمناش. دونك تتبقى هاد بلس بين بلس الفيرب اللي هو هذا بلس اي ان جي كنضيفو هاد الفيرب. سو بالنسبه للنيجاتيف عندنا السابجيكت بلس هاد نوت بلس بين بلس فيرب بلس اي ان جي. سو كما كان السابجيكت عاوتاني فنفس الستراكشر تتعاود. عندنا باي هذا هو السابجيكت، عندنا هاد not plus been plus pay plus ing. بالنسبة للquestion فتنبداو مثلا question word مثلا how long. had plus subject تيجي من بعد had، دونك تنسبقو had في question form، تجي من بعد subject في المكان فتتبع been plus verb plus ing. بالنسبة للاستعمال ديالو when do we use past perfect continuous. We use past perfect continuous to show that something started in the past and continued up until another time in the past. We often use the past perfect continuous when we want to underline the duration of an activity in the past. So بالنسبة لل past perfect continuous تنستعملو فاش تيكون عندنا واحد سواء جوج ديال لي زيفين، واحد تو ايفنتس و عندنا واحد سبيسيفيك بوينت اوف تايم، شي حاجه اللي وقعت قبل منها. ولكن بالنسبه للباست بيرفكت كونتينيوس هو تنستعملو في شي حدث اللي كتكون عنده واحد ديوراسيون، واحد الحدث اللي خدا واحد الحيز زمني بقى فيه دوز واحد الفتره عاد باش وقف سواء في واحد البوينت اوف تايم ولا كان واحد الحدث اخر اللي جا من بعده. فهنايا كما تشوفوا duration فالتركيز فاش تكون فيه هو duration تيكون في واحد المده زمنيه، ما تيكونش اكشن مثلا محدد وتيحبس تياخذ واحد الفتره عاد باش تيحبس سواء من بعد واحد الاكشن اخرى لا حدث ولا حط specific point of time. For example مثلا عندنا they had been playing for more than 3 hours before the teacher arrived. مثلا هنايا the teacher arrived هو الحدث الاخر اللي وقع بالنسبه لهما. they had been playing كانوا تيلعبوا تجل مثلا teacher. مثلا هنا تشوفوا هنايا duration عندنا for more than 3 hours هنا فهنا تشوف الديوريشن يعني هذا الحدث هذا خدا واحد البيريود ديال التايم، خدا واحد الوقت، واحد الحيز الزمني اللي داز فيه عاد جات هذيك الاكشن من بعدو الوقت. The Moroccan national team had been struggling more than 20 years before they finally made it to the Russian World Cup. So بالنسبة لنفس الإكزامبل هنايا عندنا struggling more than 20 years. كما تشوفوا عاوتاني عندنا duration هنايا حتى جات الأكشن الأخرى. ماشي داود has been chatting on Snapchat for more than 3 hours before Yusuf came. So كما تشوفوا عاوتاني واحد الحدث اللي كان خدا واحد الفترة زمنية معينة for more than 3 hours فهذا جا واحد الحدث من بعد اللي وقف. دونك في اللي تركزوا ليه في الباست بيرفكت كونتينيوس هو ان عندنا جوج ديال الايفنتس عندنا في الباست، فواحد كان قبل من واحد، فالاول خدا واحد ديوريشن عاد باش جا الحدث الاخر.
حتى غير باش ميكسيوش بيناتهم غادي نعطيكم بعض النوت. عندنا we use the past perfect continuous when we talk about continuity or duration of a situation or activity, and the past perfect to talk about completion of a situation or activity or in its effects. So كما تشوفوا هنايا في ال past perfect continuous عندنا ال continuity زعما واحد سميتو واحد الايفنت اللي تياخد واحد duration. هنايا بالنسبه لل past perfect عندنا completion واحد الاكشن اللي completed في واحد الحيز الزمني اللي هو قصير ما تاخدش وقت. If we talk about how long something went on up to a particular past time, we prefer the past perfect continuous. If we talk about how many times something happens in a period up to a particular past time, we use the past perfect. أنا بالنسبة تقريبا نفس سميتو هو أنه تكون عندنا هنا how long واحد المدة زمنية فتنستعملو past perfect continuous. بالنسبة لي تكون عندك مرات مثلا عدد المرات مثلا شي حاجة درتيها مرات متعددة قبل سميتو فهي تتكون في past perfect. However, some verbs that describe states are not often used with continuous tenses, and we use the past perfect with these events when we are talking about how long something went on up to a particular past time. So هنايا بالنسبة للأفعال state verbs الأفعال اللي تكون اللي ما فيهاش حركة مثلا فما يمكنش لنا أننا نستعملوها في continuous مثلا think, believe, love, hate مثلا هاد الأفعال هادو ما يمكنش لنا أننا نستعملوهم مثلا now يمكنش لنا أننا نستعملوهم في continuous form. So فاش تكون عندنا verb بحال هاد الكيس هادو تنستعملو past perfect متنستعملوش past perfect continuous. فعندنا examples هنا I had always believed that it would be easy to get a job. So هنايا ما يمكنش لنا نقول I had always been believing فهمتي هاد الفيرب هذا هو state verb دونك ما تيمكنش لنا أننا نستعملو في ال past perfect continuous لا في ال continuous بصفة عامة لا في ال present continuous ال past continuous ال past continuous perfect continuous whatever. المهم بالنسبة ل example آخر هنايا we had owned the car for 6 months before we discovered it was stolen. So بالنسبة لنا own هو توا state verb دونك ما يمكنش أننا نستعملو في ال continuous. So عندنا هنا ما يمكنش مثلا نقولو not we had been owning the car for مثلا 6 months. So هنا فاش كيكون عندنا state verbs دائما ما يمكنش لنا أننا نستعملو ال continuous form. So الإخوان اليوم جينا نكون وصلت للنهاية ديال هذا الفيديو فنتمنى نكون أنني سهلت عليكم شوية الشرح باسكو الاختلاط ما بين tenses شوية صعيب نفرقو بيناتهم. المهم بون كوراج للجميع إن شاء الله ونشوفكم في فيديو قادم إن شاء الله. See you soon.